1 2 3 l'Algérie خرجت بكري. 1 2 3 l'Algérie تحت من عيني. 1 2 3 Mauritanie set you free. ديك انت حكيم. 1 2 3 الطياره غتمشي نوض جري. 1 2 3 بركه ما تبكي. 1 2 3 la CAN c'est fini. 1 2 3 بركه عليكم. عز الدين توصوا. لقجع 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 لقجع. 1 2 3 الحبسونا بكري، كل ما تستشفوا يخلص ربي، تحت شعار نجمة ما عندي، الحمد لله راني فرحان حدي. 1 2 3 حكتونا بكري، كل ما تستشفوا يخلص ربي، تحت شعار نجمة ما عندي، الحمد لله راني فرحان حدي. احنا ولادنا قارة والله ملحومة، خاطينا التطبيع يا المنافقين، واللي هضروا فينا قالوا شكون هما، قلنا لهم المحاربين. احنا ولادنا قارة. message المراركة استحملونا، شو هذه غير سيمانه période تفوت، تفرجوا les publications وسكتوا. هي في صحنا صامتين بصح معليش، وما دير commentaire ما دير والو. حنا ثاني نهار اللي خسرنا استحملناكم سيمانه، انتوما استحملونا سيمانه. دروك هذه السيمانه تاعنا، انتوما السيمانه اللي فاتت كانت تاعكم. حق اي مواطن جزائري، كل مصري موريتاني تونسي، دروك هذه السيمانه تاعي استحملوا. هذا اللي نقولها لكم، الاستحمال والصبر، الصبر ثم اختي جا وراك، اختي جا وراك انت وعبد القادر. خديجه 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 عبد القادر راح وخلى بلاصته خاويه. يا خديجه خديجه. وراك الو. يلا المغرب كونغو الكونغو. كونغو. المغرب كونغو ديمقراطية على بالي. لا courage. يلعبوا مع والو نسيبورتي الوالو. يا راود حمسي، واش رايك في الخساره تاع المروك؟ المهم حنايا هادوك خاوتنا وكنا باغينهم باش يفوتوا ال demi-finale ويدونا la coupe. هما malgré استشفاو فينا وخرجوا بالزمامير وكاع، بصح حنايا حنا نبغوهم، حنا ما نخرجوش بالزمامير، حنا نطردقوا على جاكم. إيه، رولي، رولي. صحيح؟ حنا نطردقوا البوق على جاكم. ايه روحي. طلابة. oui oui. oui oui. هيا oui. خاطر بونو. قطع بونو، هذه تاع حكيمي، هذه اللي تاع بيناتي، هذه تاع زياش، هذه هيا. محمد السادس. هيا زياش. يا ليهو. هيا القجع هيا. صحيح. هيا صاي. هيا مساحاتكم. مساحاتهم هيا. روحنا رايح انا مروح وين؟ المغرب المغرب. والله غنيت بيتي بالفرح. الرق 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 زيد زيد. 1 2 3 وفين نخبي وجهي. 1 2 3 حنا خير منكم من بكري. 1 2 3 والمغرب يأذن بكري. 1 2 3 ما تنوحش يا أناحي. 1 2 3 مومو راس الطابور. روح عالصاد كاس افريقيا ومنا وراك رايح. ايه عارف طيارة تسنى فيا. علاه خسرتو؟ شحال خسرتو؟ خسرنا 2-0. حاجة البارح تعاير فينا 1 2 3 الجزائر خرجت بكري والله شني ورا حكيمي، ورا الامور، وراهم اسود الاطلس، وراهم حكيمي ضيع بيلانتي، ضيع بيلانتي. يا انا ما كاش اللي ضيع بيلانتي، احنا عطاوهم بيلانتي. معليش معليش، باش تربى وما تزيدش تضحك. ثم طحتوا في مجموعة خفيفة ظريفه، عطيتهم زلقه، عاوج اللي يزلك، كل كلب عنده خناقو. روح روح على الطيارة تستنى فيك، روح. توحشت الملك مبوس ليدو. 2 3 bébé هاك بوس لي يدي. 3 على ال résultat اجري. 1 2 3 الماروك دا فيش كوبي. مروك طاحوا في ال prix. والمروكي خاوي. 1 2 3 مروكي هاي تونطريني. لو تحب توصف الشعب الجزائري بدقة هتقول إنهم ناس بيعشقوا كرة القدم وبيعشقوا القراءة وما بيكرهوش حاجة قد التعالي وقد التجاهل. بيحبوا الحياة بس بيفضلوا عليها الموت بكرامة. شعب تاريخه علمه الصلابة وعلمه القوة وعلمه الثبات. الجزائري لن يسامحك إطلاقا في انتماءاته الكروية، ولن يسامحك إطلاقا في اعتزازه بقوميته، وبالتأكيد لن يتسامح معك في شهدائه اللي أسمائهم ما زالت ترصع معظم شوارع الجزائر. شهداء الجزائر خط أحمر، مش بس بالنسبة للجزائريين، إحنا كمان لنا حقوق في هذا الدم، لنا حقوق في هذا الدم اللي دعمناه ودعمنا ووقفنا سوا كتفا بكتف في خنادق عديدة يشهد عليها التاريخ. الرق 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 زيد زيد 1 2 3 وفين خبي وجهي. 1 2 3 حنا خير منكم من بكري. 1 2 3 والمغرب يأذن بكري. 1 2 3 ما تنوحش يا أناحي. 1 2 3 مومو راس الطابور. 1 2 3 يا طيارة مهما تطلعي غدوة تهودي. 1 2 3 يلا مع السلامة. يا بنت قدام المدرسة المديرة هتطرد الفصل. والله بسمعونا نضحك يا بعينك قسما بالله، الله يجعل ربي يخرج هذا الضحك على خير. ودابا داكشي اللي بغيتي كتحملي العواقب والفقصه. قم ربحتوا غير العيب شتا، ها ربحتوا غير العيب مع جيرانكم. كاش نهار حنا استشفينا فيكم، كاش نهار حنايا ذكرنا فيكم، كاش نهار حنايا عاملناكم معاملة مقوده ولا هاو دائما نخرجوا معاكم بالرجوله. انتوما دايرين حصة 1 2 3 وتضحكوا على الجزائر وقاعدين تسبوا فينا live، زعما ما كاش كاع تخرج فيكم ولا وحبس هذا الحصة ولا كيما نقولوا حنا طلب اعتذار ولا. يا العار والعار عباد الله، عيب عليكم. اش ربحتوا غير العيب؟ ها هذا بالك الشيء اللي بغيتي كتحملي العواقب والفقصه. قم الله يبارك يا عمي، الله يبارك. الا ربحوا دروك جيب لي سكتهم والله. نو كاين شنيغال، شنيغال واعر، شنيغال ماشي بي انا شنيغال. ها خويا السنغال normalement البارح قرص الطيارة تاعهم في السنغال، normalement صاي حاسبوا بهم. معليش تحيا نشابي، انا نبغي نشابي ملكر. روح تمشي روح، ربي يسهل عليك. المدرب قال لك حنا ما نلعبوش على جال العرب، نلعبوا على جال روحنا. انت هذا وين راك تشوفها؟ هذه على بالك من زمان هي راها كيما غير هاد الخطرة خرجها لكم طاي طاي زعما باش ما تزيدوش ديرونجوني من الاخر. وعشان المدرب ماشي عربي باين باين. شوف يشبه هذوك نتاع الفيتنام اللي كانوا يحرقوهم جمان، يطلقوهم يجروا بلاقش، هما نيشان هما تاع الفيتنام. صاي سكت اخر تفرج الماتش الله يخليك. انتظر عندك يا بونو. Normalement جماعتك ماركاو ال deuxième، انت على راك تبكي. المغرب مالها؟ جارتنا مالها؟ تفو عليها. مروكية هاي طيلو ابدو قشكم او طيرو. حيهم. هلا ابو عمر. هلا حسحس فيدان. الله لا يفهد امرك. جايتني علومك في المزرعة يا المخزي، وش انت مسوي في المزرعة؟ هلا عبود، هلا عبود، هلا. يا ساتر يا ساتر. هذا مكان ابو عرب. حيك من ديرها لداخل الله يسترك، ديرها لداخل. الجزائر واحنا الجزائر، الجزائر واحنا الجزائر، الجزائر واحنا الجزائر، الجزائر واحنا الجزائر. الجزائر واحنا الجزائر، الجزائر واحنا الجزائر، الجزائر واحنا الجزائر.